وشنو هاد الريحة؟ واقيلا نضاف. خلونا نشوفوا les victimes ديالنا واش راح يصرى لهم كي نديروا لهم نضاف في ريسانا. تبعوا معنا. Caméra cachée. كالعادة le regard تاع stagiaire ديالنا زيكو والله ما عجب النهار اليوم، يا درا واش راه موجد. يدي راهي تحرق، يدي راهي تحرق، ما عرف انا. تاني يا زيكو تاني زدت غلطت ودرت نظاف بلاصة الماء. واش عارف فيك راسك؟ بقيت حاجة حاجة راسك. ماشي ما هدايا. وليد هذا ماشي ما. واش درت له؟ نظاف هذا. راك تحرش بيا نظاف وليد. هذا كان شعره شوف. واش صح؟ راك تحرش بيا نظاف، ما تعرفش انت ما نظاف. على باليش يا خو، هذا هو اللي مولفين نخدموا به، علاش تهضر بها هكذا؟ ما تعرفش نظاف شعري هذا ماشي شعرك، سيب شعرك. وراه المشكل كي شعرك ولا شعري؟ وراه شعري عاود ينوض، قول شعري عاود ينوض، شعري عاود ينوض. هذا شعر هذا كي راك تهضر عليه، قول هذا شعر كي راك تهضر عليه. على بالك ما تشوفش فيا كاع. ريح دوك عاود هذا شعر. شعره كاع يطير فيه. يا محينك شعره راهو يطير، والله غير مسكين هذا السيد هذا كاع انت يا زيكو. ما تعرفش انت تخدم، هاي تعلم. اسكت يا بابا، وين تفتح انت؟ وهذا شعر شعر وفي من تعلم. صح شعره يطير كاع، كيف نديروا له؟ جيب serviette انا. ما توشينيش يا محمد ولد يا ما توشينيش الله يسترك يا خدم الحفل. مثلا فكرة كيف ما توشيش؟ كيفاش ما توشيش؟ يا طاري تحفظ انت هاي. راني نتعلم. تعلم روح تعلم، هاي واحد اخر تعلم فيه. ولا ما نتعلمش فيه. خلك تعب يا عمو الله يسترك على بالك اقسم بالله غره. نحو لك شعرك، نحو بصيرة. شنو نحو بصيرة؟ هاو يطير. هاو يطير، ما عندك ما دير تنحيها complet. ما تهضرش معايا اسكت. انا ما نهضرش معاك راني نتعلم. خلاص وكان فلان نحو لك كاع بصيرة هذا هو الحل. ما تنحيش بصيرة، علاش تنحي بصيرة؟ تنحي بصيرة نحيه هو الدنيا. هاو يطير. هذا شعرك مخلوع به والاخرين يتنحى بال zéro. Oui كمل شوف وليد حفظ. نحيو لك كاع. كمل شوف كمل، نحي شوطك ونخرجوا انا وياك. نحيو له بال zéro، نحيها راه نحيها انا. انا نحيها، انا نحيها. بصح علاش راك تلعب بيدك؟ دوك انا كمل. وليد يا ما تحفظ نحي. اصبر ريح. بالعقل برك يا حبيبنا، بالعقل برك، راه قتلت لنا stagiaire ديالنا بالضرب، وكيما راك تشوفوا قليل صحة. تعلم فيه، نتعلم فيه، نتعلم، تعلم فيه. تاخذ بزاف ولا تتعلم هذه. أو. عندك زوج شعرات. حفلو بال zéro عنده زوج شعرات جاي يهدر. نحاولك بال zéro كاع. معليش وليد نحي شوف. هكذا ما يزيدش ينوض تتهنى. هذا هو الحل. بصح كيف تدير له الطه ما شفتوه. وراه المشكل يتنحى كاع يعاود ينوض. يا اخو اسكت الله يسترك، راني نبغي نسكت. حاب تموت حاب تموت. اسكت بدير في راسك تهدر اسكت. يعاود ينوض normal، شعر يعاود ينوض. الله يخليك غير اسكت يا زيكو، parce que حبيبنا تنشع وراهو vraiment معول عليه. انا مش عليها عاود ينوض، خمم على روحك الا تعاود تنوض. نحيوه بال zéro، نحيوه. روح ولد نحيه يا اخو. نحيوه لك بال zéro، نحيوه لك بال zéro. نحيه هذا توشيني ما توشينيش كاع يا. على ما نتوشيكش راني نتعلم. روح ولد الله يسترك يا اخو، حاب ما ندير له. خلينا نحاول. حط دوندوز يا اخو ما توشينيش الله يسترك. هو اللي قال لي راني نتعلم شريكي، ما تهضرش معايا. الله يسترك. اللي انت يا خو ولا خليني نروح، اقسم بالله. يا ولد نحي انت يا خو، علاش نحيه هو؟ ما ينحيش هو والد يا خو، ما تحركش فيا. صاحبي غرك اقسم بالله، غرك. انا واش عم نتعلم شوية. يا ولد كمل لي يا خليني نروح. انا كنت تبطلي من تعلم. علاش يا خو تحمر تجيش تعلم من هنا تحمر. علاش الهضرة هذه الزايدة علاش؟ 15 يوم تريح في الدار كي المرا يعاود ينوض. بالمرا يعاود ينوض normal. تنضاري ديرها تما. ماشي مدار عليه انت وانا كيف كيف. صاحبي الله يسترك عباك تلعب لها المورا. راه نحاولوا بزاف راه. بركت بالماء ونضفت جاي لا. وراه المشكل ياك شعار، وراه المشكل ماشي في وجهك في راسك. شعره بالقوة خليه يكمل لك نحو. اقسم انت يا وليد يا. انا نحفلك هو غالي. هاليك هكا ونحيلو بالزيرو اصبر. ما نحاش نحكي انت ولد. خليه هو. خليه يا ما تحفاش علاه ما تحفاش. نحي يدك روح. خلاص هاي تريح. خلاص هاي تريح هو يحفلك. هاي تريح هو يا يحفلك. اخو كم حفل انت ولا مزيج كاع نجي اقسم بالله. هاي يحفلك. نحي يدك. يا يحفف لك. زوج شعرات درت لنا حالة. زوج شعرات دايرنا عليهم حالة. روح روح. مازال دوك يكمل برك، دوك يكمل. مازال استنى. ما عبادها تستغفر والد يا اخي، كم حفلي الله يستغفر. شبعته الضرب بصح يا زيكو والله غير نستعرف بك، قدرت تطيحه وتخليه يغلي. بصح اللعب ديالك بزاف صامت وشبعت على جالو الضرب، وهداك الزليف على بالي بلي دوخك. صح دير في بالك اللي حنا واحد ما يسلك معانا. صح رمضانكم ويعطيكم الصحة، هم داروا والي والد زكي. ربي يستر خويا واسمح لنا. اسمح لي. شكرا.